السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة، يعطيكم العافية. اليوم يا اخوان عندنا وصفة، هي وصفة دجاج الكنتاكي والKFC، وأذكى من المطاعم صراحة. كل ما تحتاجوه هو قطع دجاج حسب الحاجة، كم شخص. بعد هيك بنضيف تقريبا لتر من المي، أهم شي إنه المي تغمر الدجاج كامل. وبعد هيك بنضيف معلقة من السكر، وكمان بنضيف تقريبا معلقة من الملح. وبعد هيك حبة ثوم قسم 3 أقسام أو 4 أقسام زي ما بدك بتضيفها، بتحرك الخليط لحد ما ذوب الملح والسكر. بعد هيك يا جماعة بنغلفها ونتركها بالثلاجة لمدة ساعتين. حاليا بنجيب الطحين، بنجيب نص كوب من نشا الذرة نضيفه للطحين، وأيضا بنضيف البهارات هاي فلفل أسود والملح. طبعا هذا الملح ملح صخري عشان هيك لونه غامق، وبودرة الثوم وبابريكا، فلفل أبيض وباكنج باودر معلقتين. بنضيفه من الخليط كامل. بعدين بنبلش نحرك الخليط لحد ما يتجانس، حركه كامل. وبعد هيك يا جماعة بناخذ ثلث الكمية تقريبا، نحطها بوعاء آخر أو صحن، نضيفها بصحن آخر ثلث الكمية، لأن هسه بدنا نعمل الخلطة السحرية. بنضيف كمان حاليا بيضتين اللي أخذناه، نضيف البيضة الثانية، بنضيف كمان نص كوب من الماء. بعد هيك بنبلش نخلطه لحد ما يذوب الطحين كامل ويتجانس كامل المكونات مع بعض، لحد ما تشوف انه كل شي ذاب. بعد هيك صار عنا خليط جاهز. حاليا طلعنا الدجاج من الثلاجة، صار جاهز بعد ساعتين. طبعا هسه بنصفيه من المي، بنحطه بصحن ثاني. هيك فرغناه كامل. وبعد هيك بنحاول ننشفه من المي على اساس الطحين والبيض انه يتماسك معه. بعد هيك خلص، بعد هيك بنحطه في الخليط البيض والطحين والماء، نغمره فيه كامل قطعة قطعة طبعا. بعدين نحطه في الطحين كامل. حاول ل30 ثانية انك تضلك تقلبه لحد ما ياخذ الطحين كامل، يعني ما يضل اي جزء منه مش مغمور بالطحين. نضل نقلب فيه. خلصنا من اول قطعة. ثاني قطعة نفس الشي، ونكمل على باقي القطع نفس الطريقة. اهم شي انك تقلبه كامل ينغمر في الطحين. نكمل باقي القطع. طبعا هاي وجبة من شخصين ل3 تكفي يا جماعة، راح تطلع أذكى من المطاعم، بلا كنتاكي بلا KFC. هيك صار جاهز، نوديه على القلي. طبعا يكون الزيت حامي. أهم شي نحط قطعة قطعة، دير بالك تنحرق بالزيت، أنا مش مسؤول. نترك لمدة ربع ساعة طبعا. بعد هيك نشيك عليه نشوف كيف، شوف اللون الذهبي، شوف القرمش كيف شكلها. بعد هيك نطلع من الزيت
طبعا لمدة ربع ساعة ننقلي لحد ما يستوي من الداخل. هيك يا جماعة هاي الشكل النهائي. شوف كيف اللون الذهبي والقرمشة كيف حتبين معك. والله انه افضل من 1000 مطعم. على الاقل انت مسويه بايدك وعارف شو عامل. افضل من البيك وكنتاكي وكيفسي وبابايز. هيك يا جماعة صحة وعافية. هسه هنذوقه. شو كيف الطعم؟ يا الله يا الله. القرمش من الداخل طبعا مستوي على الاخر، والدجاج ابيض كامل مع شوية كاتشب. اذا جوعان اخر الليل سويلك وجبة زي هيك. وهي اكونتاتنا على تويتر انستغرام وتيك توك. لا تنسوا تعملوا شير ولايك وسبسكرايب وكومنت بالاشياء اللي بتحبوا نعملها الايام الجاي. والسلام.